السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الحلقة الرابعة للتكوين الشامل في برنامج مايكروسوفت وورد. فبعد ما تعرفنا في الحلقة السابقة على لا ميزون فورم دي كاركتر، وشفنا كيفية اختيار النوع الخط، الحجم، اللون، كيفية ستايل الكتابة. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا تنسيق الفقرات. فنبداو على بركة الله. فلاتولي ديال اليوم فبإمكانكم تريشارجيوه بكل سهولة، تلقاوه أسفل الفيديو. Pour la mise en forme des paragraphes, غادي تضغطوا على l'onglet accueil. donc نكليكيو على l'onglet accueil. après غادي نجيو لو جروب ديال paragraphe. donc لو جروب paragraphe كيف تتذكروا في الفقرة السابقة pour la mise en forme des caractères خدمنا بلو جروب police، وفي الفقرة الأولى شفنا هاد لو جروب ديال presse papier. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا على لو جروب ديال paragraphe. دونك لوبجيكتيف ديالنا شنو هو؟ دونك اول حاجه غادي نشوفوا لالينيومون. دونك هنايا كاين 4 تيب ديال لالينيومون ديال لي باراغراف. كاين الينيومون ا غوش، الينيومون سونتري، الينيومون ا دروات، وكاين تكست جوستيفيي. دونك هاد لي 4 تيب غنشوفوهم ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم. كاين عندي هنايا لو روتري. لو روتري شنو هو؟ لو روتري هي واحد المسافه تنخليها قبل الفقره ديالي او قبل الباراغراف ديالي، تنبغي نخلي واحد المسافه هي تنسميها لو روتري. دونك حتى هي ان شاء الله غادي نشوفوها وغادي نخدموا عليها. عندي هنايا لانترليني. لانترليني شنو هي؟ دونك لانترليني هي هاد الريبون هذا. لانترليني هي واحد المسافه ما بين جوج ديال الاسطر. دونك الا بغيت نكبر المسافه ما بين جوج ديال الاسطر نقدر نكبرها ونعطيها شحال ما بغيت. دونك هذه هي لانترليني. وكاين لا ليترين. دونك لا ليترين شنو هو واحد الحرف تيكون في اول باراغراف. الا بغيت نكبرو بزاف ونعطيه واحد جوج ديال الاسطور ولا ثلاثه ديال الاسطور، ربعه ديال الاسطور، تما نكتب واحد الحرف كبير. هما تلقاهم الاكثريه في دي جورنال هكا، تلقى واحد تيبداو بواحد الحرف هكا كبير بزاف، حتى حنا نقدروا نديرو ديك الكتابه ديالهم ونطبقوها حتى حنايا في لو تكست ديالنا. فنبداو في ليكزارسيس الاول. عطاوني هنايا تكست اليني ا غوش. تكست اليني ا غوش بمعنى لو تكست ديالي خاص يبدا كامل يكون اليني ا غوش. دونك كي غادي ندير ليه باش يولي عندي تكست اليني ا غوش، غندير نسيليكسيوني لو تكست ديالي كامل وغادي نجي لهنايا. دونك ابري لا سيليكسيون غادي نجي لهنايا انكليكي هنايا في اليني ا غوش. دونك غتلاحظوا معايا التكست غيتحول يولي في الجهه اليسرى. دونك ها هو هنا عندي تكست اليني ا دروات. تكست اليني ا دروات. دونك او ليو باش يكون تكست هكا بادي من اليسار، دونك هاد لو تكست كامل هاد لي لين ديالي غادي يمشيو كاملين في الجهه ديال الجهه اليمنى. دونك وهاد التكست اليني ا دروات نحتاجو في اللغه العربيه، اكثر نحتاجو في اللغه العربيه. تنبغي لو تكست ديالي الكتابه ديالي الاسطر ديالي يكونوا كاملين في الجهه ديال اليمين. دونك ها هي اليني ا دروات نكليكي فيها. دونك تلاحظوا الاسطر كاملين بداو عندي في الجهه ديال اليمين. هنا عندي تكست سونتري. سونتري هي في الوسط. دونك تنسيليكسيوني لو تكست ديالي. دونك ها هي غتلقاو عندكم هنايا سونتري. دونك غنكليكي فيها. دونك تلاحظوا التكست ديالي جميع الاسطر ولاو عندي في الوسط. دونك تلاحظوا الكتابه الصغيره ولات عندي في الوسط. هنا عندي التكست جوستيفيي. هاد لو تكست جوستيفيي تنستعملوها في لي رابور ديالنا، تنستعملوها في لي ميموار، تنستعملوها في جميع الكتابات ديالنا. دونك هذه افضل الينيومون هو التكست جوستيفيي. دونك غتلاحظوا معايا التكست جوستيفيي هاد الاسطر تيبقاو يتجبدوا وتيصغاروا باش توليو كاملين في تقاده وحده. هانتوما لاحظوا معايا كالي تولي باراغراف ديالي. غنسيليكسيوني الباراغراف، غنكليكي هنايا في جوستيفيي. دونك تلاحظوا الباراغراف ديالي كامله تقادات، ما بقاوش بحال هكا مخربقين ولا مشتين كما تشوفوا هنايا. دونك هنايا لو تكست ديالي في الجهه ديال اليمنى وفي الجهه اليسرى ولا عندي مقاد، تيبان مقاد مزيان. نكملوا. هنا عندي تكست جوستيفيي. دونك جوستيفيي باش نقادو ها هو غنسيليكسيوني لو تكست، نضغط هنايا على جوستيفيي تري بيان، وعطيني هنايا روتري دو غوش دو 3 سنتيمتر. بمعنى في الجهه اليسرى غادي نخلي واحد المسافه خاويه ديال 3 ديال السنتيمتر. كيفاش غادي ندير لها؟ نضغط على هاد الفلاش ها هو تلقاوه هنايا، غتضغطوا عليه. دونك ابري جوستيفيكاسيون دابا بقات ليا روتري دو غوش دو 3 سنتيمتر. غتضغطوا على ديك السهم، تجيو هنايا حدا غوش ها هو، يا اما نطلع هكا بالاسهم ندير 3 سنتيمتر، اولا نكتب نجي لهنايا وندير نكتب 3 ندير اوكي. دونك تلاحظوا هنايا لو تكست ديالي
خلى واحد المسافه ديال 3 سنتيمتر، عاد بدات عندي الباراغراف ديالي. هنا عندي التكست جوستيفيي روتري دو دروا دو 300 دو دروات دو 3 سنتيمتر، بمعنى في الجهه ديال اليمين غنخلي واحد المسافه ديال 3 ديال السنتيمتر. انا خليتها في الجهه ديال اليسار، انا نخليها في الجهه ديال اليمين. دونك شنو غادي ندير؟ غنسيليكسيوني لو تكست ديالي مره اخرى، غنضغط على هذا السهم، وغادي نجي هنايا حدا دغوات، غنضغط على 3. تري بيان. دونك تلاحظوا هنايا خلى ليا واحد 3 سنتيمتر في الجهه ديال اليمين، وعندي التكست جوستيفيي ها هو نسيتو. دونك ها ولا التكست جوستيفيي، وفي الجهه ديال اليمين خلى ليا واحد 3 ديال سنتيمتر. هنا لا ميم شوز، عندي التكست جوستيفيي ها هو، نجوستيفيي باش ما ننساش. ها هو التكست جوستيفيي روتري دو غوش اي دو دروات. دونك في الجهه ديال اليسار والجهه ديال اليمين غنخلي واحد المسافه ديال 3 ديال السنتيمترات. دونك كندير لها نضغط على السهم، نفس الشيء. في الجهه ديال اليسار غنخلي 3، في الجهه ديال اليمين غنخلي 3. دونك تلاحظوا هنا تيبينوا لكم التكست كيفاش غادي يكون، واحد باش تاخذوا عليه واحد الفكره يولي بحال هكا. دونك ها هو خلى ليا في الجهه اليسار 3، في الجهه اليمين خلى ليا واحد 3 ديال سنتيمتر. هنا عندي التكست جوستيفيي روتري غوش ياك دو بروميير لين بوزيتيف دو 3 سنتيمتر. انا نشرح لكم هادشي شنو بغاو يعنيو منه. دونك اول حاجه عندي التكست جوستيفيي ها هو. هنا عندي روتري غوش، دونك في الجهه ديال اليسار دو بروميير لين بوزيتيف دو 3 سنتيمتر. دونك من نشوفوا هنايا روتري دو بروميير ليني بوزيتيف، بمعنى السطر الاول هو اللي خاصو يديبلاصا بوحديتو. اذا شفتو بوزيتيف في السطر الاول خاصو يديبلاصا، لو ريست ما يديبلاصاش. اذا شفتو نيجاتيف في السطر الاول ما يديبلاصاش، ولو ريست غادي يديبلاصا. غنوريكم باش تاخذوا فكره. دونك هنايا خاص السطر الاول يديبلاصا ب 3 سنتيمتر، وهذا الشيء هذا يبقى كما هو. دونك كندير ليه غنضغط على السهم، غنمشي هنايا سبيسيال، غندير بروميير ليني. دونك هي دي بروميير لين بوزيتيف هي هادي، وغادي نمشي لهنايا ندير 3 سنتيمتر. دونك 3 سنتيمتر كي تلاحظوا السطر الاول ديبلاصا، لو ريست ما ديبلاصاش. هادي تنعيو بها بروميير لين بوزيتيف. باغ كونطخ هنايا بروميير لين نيجاتيف، السطر الاول هاد السطر الاول غيبقى في المكان ديالو، وهذا الشيء باقي الكتابه كامله غادي تنزح، غتخلي واحد المسافه ديال 3 سنتيمتر. دونك اول حاجه انجوستيفيي ها هي، غنضغط على هذه الفلاش ديالي، غنمشي للسبيسيال غندير هنايا نيجاتيف. دونك نيجاتيف دو 3 سنتيمتر، دو 3 سنتيمتر كيف تلاحظوا هنايا هي تقادات عندي هنايا. دونك ندير اوكي. دونك ها هو بروميير ليني بقى هو لو ريست راه ديبلاصا ليا ب 3 سنتيمتر. نكمل هنايا. هنا عندي تكست جوستيفيي ها هو، نمشيو ايتاب باغ ايتاب. تكست جوستيفيي ها هي، نكليك على جوستيفيي. انترليني دو 1.5 ليني. دونك انترليني دو 1.5، دونك المسافه ما بين سطر وسطر هي 1.5. دونك الانترليني تنطلع هنايا الفوق، هذا باراغراف تلقى واحد السهم الفوق والسهم لتحت، هذه هي الانترليني. غنضغط عليها وغادي ندير 1.5. دونك تلاحظوا الاسطر كبرات واحد المسافه واحد شويه. بغيت ندير 2، كل ما زدت هنايا المسافه بين الاسطر تتكبر. هما طلبوا لي 1.5، نكليكي فيها. هنايا لا ليترين دون لو تكست دون اوتور دو 2 ليني. دونك قلت لكم قبيله لا ليترين هو لو بروميير كاركتير، لو بروميير كاركتير ديال الباراغراف هو هذا. dans le texte d'une hauteur de 2 lignes. هاد البروميير لين بروميير كاركتير ديال الباراغراف ديالي خاصو يشد واحد الارتفاع ديال 2 ديال الاسطر. دونك انا شنو غندير؟ تنسيليكسيوني الباراغراف ديالي كامله، تنمشي للانسيرسيون. دونك عقلوا غنمشي للانسيرسيون، انسيرسيون غنمشي لهنايا زون دو تكست. دونك زون دو تكست غتلقاو هنايا واحد ها هي وحده واحد تكست اجوتي اون لترين، اون لترين. دونك نضغط فيها هنايا هكا، نضغط فيها تتلقاو هنايا لا ليترين هي كاينه هنايا. دونك ليترين دون لو تكست كي تلاحظوا هنايا الا ضغطت على دي مباشره فهو تيهز ليا واحد 3 ديال الاسطر. ديك الحرف الاول ديالي خدا 3 ديال الاسطر، هما طلبوا ليا غير لا ليترين دون لو تكست دون اوتور دو 2 ليني. دونك ندير اوبسيون دو ليترين هكا، ندير ليترين دون لو تكست هي، وغادي ندير لا اوتور دو 2 ليني، ندير اوكي. غتلاحظوا لا لتر ا خدا لي هنايا 2 ليني. هنا يعطوني اجوتي ان اسباس افون لو باراغراف. دونك افون لو باراغراف هاي الباراغراف ديالي قبل منها اجوتي ان اسباس. دونك بور اجوتي ليسباس نقدر نجي هنايا نضغط على اونطري.
نضغط نحط الكيرسور ديالي وتنبقى نضغط على اونطري، تنبقى تنزيد هكا تنبقى نزيد في لي زيسباس. ولكن في هذه الحاله هذه شنو تيطرى ليا؟ في هذه الحاله تنخلي اسباس ولكن تيبقى عندي واحد السطر خاوي، تولي عندي هنايا سطر ليني كامل خاوي. انا بغيت ناجوتي واحد ليسباس ولكن ما نخليش السطر خاوي. كي غادي ندير؟ دونك نسيليكسيوني الباراغراف ديالي كامله، ارجع فين كنت قبيله اكوي باراغراف، غنمشي للروبان ديال انترليني، ها هو نضغط فيه وتيبان لكم هنايا اجوتي ان اسباس افون لو باراغراف. دونك كي تلاحظوا ها هو ليسباس تيتزاد افون لو باراغراف. نقدر عاوتاني نزيد اسباس ابري لو باراغراف لتحت، دونك ها هو اسباس يتزاد يا اما افون يا اما ابري او بيان لي دو على حسب انا شنو بغيت. دونك انا غادي ناجوتي اسباس افون لو باراغراف كيما طلبوا ليا، دونك نضغط عليها وهكا غيكون سهل الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا، واذا كان عندكم اي تساؤلات فوضعوهم لي في لي كومونتير وانا ان شاء الله غادي نجاوبكم اليوم. والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.